وأحسن تولتو ليس لبي تولد كما أحسن الله إليك أكبر ربي ستولد لمن قريب نما ربي هم نخنه خرق لبين خنه خرق العمرو خنه خرق دي ربيع بريكو تنخنه بكيسا فكان خيسور بكيسا انتاني واني سبع داني سبع الله لم ندكت دبيني ساسا ليبس كنتبر ليس نما أداني وبريسو يقرب بكسيتولك يقرب نما بريدا خنسول وأحسن كما أحسن الله إليك ما نما إنتو ترمتويا ما نما إنتو ترباجوكو مسكت ما برجع فرطيوان انتاني ما نما دبرسد أكو ربي ستولي خنتنا لما رتبولها ولا تبغي الفساد في الأرض يا ربي بديد الشيء مربادي كاي لفبليسو مربادي سبب مخيتي أكلمني والفتو مربادي سبب مخيتي أكلمني تبدو الدليل ملغيني ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب الفساد ربي نما لفبليسو جارته نما ولين فتو فيه نما اسمتاي سيجيوان انتاني قلن سرق ديسي كلمني ولد يسور ربي كان جارته بليسو قلتو نما يدو الدليل وقال ربي نبيوت دبر خيسنت وقام متساهي بمن ويرون وهبه وإلى مدين أخاهم شعيبا ربي مدين بيتكت مدين يامت شعيب نما جامع بريس مصادر لا يبين الجدوم قال يا قوم اعبدوا الله يا متخير ربي ببراجع أكبر فسادي بدين بالقدور من ما بليس وكفارتي وقال ربي سؤال مخانك علي سابر بدين بدين تكفان اللي أجت خرار رامجري أكيد يوم دوباره أمسالت وبليسو أكفر ربي راجع كامني دورا يو بدين راحات بدين ستة دومات بدين سندورا دورا مسمار خرار ربي رسخاء رايس دورا جلتي وخبرين قال يا قوم اعبدوا الله ربي ربنا ما لكم من إله غيره ربي سموم مليخ برجلوا وأبعد شعيب قد جاءتكم بينة من ربكم ربي بلا ختام لي سنين في جرام ودان واني أباكر سنين الدباسو واني خلاص الابتلال التريد سنين في جنجل فأوفوا الكيل والميزان كيلو راس نما بوتا ميزان سر نما ميزانا ميزان يقرأ تدري منكم قرآن غيسي ومتخيل أوفوا الكيل والميزان ميزانا في كيل ناس كيلو راس نما بوتا ولا تبخسوا الناس أشياءهم وأنما تسنما ركت الرخشوم سماجات ونقافنا بشوية بيوسنا كوانا أعلم الرد لكم مجرون فكان خميزانو سرت ميزانا يروبري خكيلو لما خمس نمشى وجاري خوان نما على يسوس خنبرا من خيبهم بتيان بنام باس تجيه قدروا خميت الرامو ونتم قالي تكنا نكتريه وخاسيت تنبر جابي بداجي ولا تبخسوا الناس أشياءهم يا ربي أبوان نما رخشوم سماجات حكتم بالليسي وابن رسول إما سابيتو ونتم فايدان قد يبتين مدوان بالليسي وخير ما ونخي فقدت راعبتي دنباس يبتين نما همان بين فاور ربالي بين دافي دفا الدنيا تلوكبا خلي في فوقت يجرا كلا جيما لقوا يارا خلي تشيكي سيدكنا كتنين إدو تنوى بالكيب ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض فسادا لفتن بالليسوا في الدنيا ولا تفسدوا في الأرض بعد إسلامها ذلكم خير لكم جهنمين أكنت سيدي بغارين تلتوتي والغرغار تبي وجيجاتون والغرغار تلتو لكم ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين يوخنا أن تنتظرون يا من نجنا يكرد دليل الغاري ربي درتيس نتي والغرغار خيستيس والجيجات خيستيس خلاف بلي الإسلام هم تدلقوا بديل فبلي سورة تكان قد يقول